نهار مشمس واعر، او الاب ديال الدار جمع عائلته وبغاو يمشيو يبحروا، ولكن ما عارفش شنو كيتسناه. اجي الشريف، فين ماشي؟ هادي بلاصة ديالي، بغيتي تبحر مشي المكان ديال العموم، هاد البلاصة ديالي. كيفاش عاود بلاصة ديالك؟ الشاطئ ملك عمومي، كنجيو نبحروا مع وليداتنا. الاقامات حايزين الشواطئ، علاش كترخصوا لهم؟ واش حنا ماشي من حقنا نبحروا في الملك العمومي؟ سمحوا لي، المسؤولين خصهم يفعلوا القانون مع الجميع، ماشي غير مع الشباب الدراوش ولا هادو حيط قصير. البديل خصكم من دابا توفروه قبل ما يدخل الموسم الصيفي. راه كاين مجموعة من العائلات كانت هذه هو الدخل الوحيد ديالهم، عطاوهم البديل. بغينا تحرير شواطئ فعلا، وبغينا الشباب تعطوهم البديل، ماشي غير تمنعوهم وتخليهم موالين الاوطيلات يستغلوا الشواطئ. هذه ما نبغيوهاش. الشاطئ ملك للجميع، ولكن العيش حق حتى هو. خليوا رايكم في التعليقات، بغينا حل لهذه الفئة اللي كانت كتعيش من هذا ال domaine، وبغينا تحرير الشواطئ. تابعني على فيسبوك، يوتيوب، تيك توك وإنستغرام تلر، وفعل زر المتابعة والإعجاب ليصلكم كل جديد.